بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى هاهنا، ويشير إلى صدره 3 مرات. بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. رواه مسلم. أفاد هذا الحديث أن محل التقوى ومنبعها هو القلب، فمتى عمر القلب بها خضعت الجوارح وانقادت، لأنها تبع له. وقد أضاف الله التقوى إلى القلوب، كما في قوله تعالى: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وإنما أضاف التقوى إلى القلوب لأن حقيقة التقوى تقوى القلوب، وتقييد التقوى بالقلوب فيه إشارة إلى أن التقوى قسمان: تقوى القلوب، والمراد بها التقوى الحقيقية الصادقة التي يتصف بها المؤمن الصادق، وتقوى الأعضاء، والمراد بها التقوى الصورية الكاذبة التي يتصف بها المنافق الذي كثيرا ما تخشع أعضاؤه وقلبه ساه له. قال الله تعالى: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى، لأن التقوى محلها القلب، والله هو المطلع عليه المجازي على ما فيه من بر وتقوى. وقال تعالى: إن في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون، فخص المتقين بالانتفاع، لأن التقوى القائمة في قلوبهم تحدث فيها الرغبة في الخير والرهبة من الشر، الناشئين عن الأدلة والبراهين وعن العلم واليقين. وقال الله تعالى: يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا، أي مرض شهوة الزنا، فإنه مفتون يحركه إلى المعصية أدنى شهوة، لأن قلبه غير صحيح، فأقل سبب يدعوه إلى الحرام يجيب دعوته ولا يتعاصى عليه، بخلاف القلب الصحيح المتقي لله، فإنه لما كان ليس فيه شهوة لما حرم الله فإنه لا تكاد تميله ولا تحركه الأسباب لصحة قلبه وسلامته من المرض. وقال الله تعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. قال ابن القيم رحمه الله: والقلب السليم هو الذي سلم من الشرك والغل والحقد والحسد والشح والكبر وحب الدنيا والرئاسة، فسلم من كل آفة تبعده عن الله، وسلم من كل شبهة تعارض خبره، ومن كل شهوة تعارض أمره، وسلم من كل إرادة تزاحم مراده، وسلم من كل قاطع يقطع عن الله. فهذا القلب السليم في جنة معجلة في الدنيا، وفي جنة في البرزخ، وفي جنة يوم المعاد، ولا تتم له سلامته مطلقا حتى يسلم من 5 أشياء: من شرك يناقض التوحيد، وبدعة تخالف السنة، وشهوة تخالف الأمر، وغفلة تناقض الذكر، وهوى يناقض التجريد والإخلاص. وقال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. قال الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: كرم
الخلق عند الله بالتقوى، فرب من يحقره الناس لضعفه وقلة حظه من الدنيا، وهو أعظم قدرا عند الله تعالى ممن له قدر في الدنيا. فإن الناس إنما يتفاوتون بحسب التقوى، كما قال الله تعالى: إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وسئل النبي صلى الله عليه وسلم: من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم لله عز وجل. وفي حديث آخر قال: الكرم التقوى. والتقوى أصلها في القلب، كما قال الله تعالى: ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. والله جل وعلا لا ينظر إلى الصور والأموال، وإنما ينظر إلى القلوب والأعمال، كما في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى صوركم وأموالكم، ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. وفي القرآن الكريم آيات عديدة في الحث على التقوى وبيان ثمارها وثواب المتقين. قال الله سبحانه: ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. فتقوى الله جل وعلا لها شأن عظيم ولها آثار مباركة، وكلما جاهد العبد نفسه على تحقيقها وجد التيسير في أموره والرزق الطيب والمخرج الملائم لكل ما يعرض له من مشكلات، ونال بذلك تكفير السيئات وغفران الذنوب ورفعة الدرجات. والتقوى ليست مجرد كلمة تقال أو دعوى تدعى، لأن من السهل على كل إنسان أن يقول أنا من المتقين، وليست العبرة بهذا، وإنما العبرة بتحقيق التقوى وقيامها حقيقة في قلب العبد. ومعنى التقوى أن يجعل العبد بينه وبين ما يخافه وقاية، وتقوى العبد لربه أن يجعل بينه وبين ما يخشاه من غضبه سبحانه وسخطه وعقابه وقاية تقيه، وذلك لا يكون إلا بفعل طاعته واجتناب معصيته. فالله تارة يأمر بتقواه، فهو الذي يخشى ويرجى، وكل خير يحصل للعباد فهو منه، وتارة يأمر سبحانه باتقاء النار، كما قال تعالى: فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة. وتارة يأمر باتقاء يوم القيامة، كما قال الله تعالى: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. والقرآن الكريم جاء فيه آيات متعددة شارحة معنى التقوى، مفسرة مدلولها، مبينة صفات أهلها. ومن ذلك قول الله تبارك وتعالى في أول سورة البقرة: هدى للمتقين، ثم ذكر تبارك وتعالى صفاتهم، قال: الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وقال الله تبارك وتعالى: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. ثم ذكر تبارك وتعالى صفاتهم فقال: الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين، والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. فذكر من صفاتهم ملازمة
الاستغفار وعدم الإصرار على الذنوب. ومن الآيات العظيمة الجامعة لمعنى التقوى وبيان صفات أهلها قول الله عز وجل في سورة البقرة في الآية التي تعرف عند أهل العلم بآية البر، قال الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. فذكر عز وجل أن من صفات المتقين صلاح عقيدتهم وصلاح أعمالهم. وقد جاء عن السلف الصالح رحمهم الله عبارات عديدة في توضيح التقوى وبيان مدلولها، وهي متقاربة. قال ابن عباس رضي الله عنهما: المتقون الذين يحذرون من الله عقوبته. وقال الحسن رحمه الله: المتقون اتقوا ما حرم عليهم وأدوا ما افترض عليهم. وقال عمر بن عبد العزيز رحمه الله: ليس تقوى الله بصيام النهار ولا بقيام الليل والتخليط فيما بين ذلك، ولكن تقوى الله ترك ما حرم الله وأداء ما افترض الله. وقال ابن مسعود رضي الله عنه في قوله تعالى: اتقوا الله حق تقاته، قال: أن يطاع فلا يعصى ويذكر فلا ينسى وأن يشكر فلا يكفر. قال ابن القيم رحمه الله: وأما التقوى فحقيقتها العمل بطاعة الله إيمانا واحتسابا أمرا ونهيا، فيفعل ما أمر الله به إيمانا بالأمر وتصديقا بوعده، ويترك ما نهى الله عنه إيمانا بالنهي وخوفا من وعيده، كما قال طلق ابن حبيب رحمه الله: إذا وقعت الفتنة فأطفئوها بالتقوى. قالوا: وما التقوى؟ قال: أن تعمل بطاعة الله على نور من الله ترجو ثواب الله، وأن تترك معصية الله على نور من الله تخاف عقاب الله. وهذا أحسن ما قيل في حد التقوى، فإن كل عمل لا بد له من مبدأ وغاية، فلا يكون العمل طاعة وقربة حتى يكون مصدره عن الإيمان، فيكون الباعث عليه هو الإيمان المحض، لا العادة ولا الهوى ولا طلب المحمدة والجاه وغير ذلك، بل لا بد أن يكون مبدأه محض الإيمان وغايته ثواب الله وابتغاء مرضاته وهو الاحتساب. ولهذا كثيرا ما يقرن بين هذين الأصلين، في مثل قول النبي صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا ومن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا ونظائره. فقوله على نور من الله إشارة إلى الأصل الأول، وهو الإيمان الذي هو مصدر العمل والسبب الباعث عليه. وقوله ترجو ثواب الله إشارة إلى الأصل الثاني، وهو الاحتساب، وهو الغاية التي لأجلها يوقع العمل ولها يقصد به. إن تقوى الله جل وعلا هي الأساس الذي تدور عليه سعادة العبد في الدنيا والآخرة، وبها ينال شريف المواهب ورفيع المقامات وجليل المنازل وخير المناقب. جاء في الصحيحين عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قيل للرسول صلى الله عليه وسلم: من أكرم الناس؟ قال: أتقاهم. وهذا معنى مقرر في كتاب الله جل وعلا. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
وروى الإمام أحمد في مسنده عن أبي نضرة رضي الله عنه قال: حدثني من سمع خطبة رسول الله صلى الله عليه وسلم في وسط أيام التشريق فقال: يا أيها الناس، ألا إن ربكم واحد، وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على أعجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا أسود على أحمر، إلا بالتقوى. أبلغت؟ قالوا: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم قال عليه الصلاة والسلام: أي يوم هذا؟ قالوا: يوم حرام. ثم قال: أي شهر هذا؟ قالوا: شهر حرام. قال: ثم قال: أي بلد هذا؟ قالوا: بلد حرام. قال: فإن الله قد حرم بينكم دماءكم وأموالكم وأعراضكم كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. أبلغت؟ قالوا: بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: ليبلغ الشاهد الغائب. وليحذر المرء من أن يخل بهذا المعيار، وأن تنقلب عنده الموازين، فإن أساس الرفعة وأساس الشرف وعلو الفضيلة والمنقبة إنما هو بتقوى الله تبارك وتعالى. جاء في المسند وغيره من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل قد أذهب عنكم عبية الجاهلية وفخرها بالآباء، مؤمن تقي وفاجر شقي، الناس بنو آدم، وآدم من تراب. جعلنا الله أجمعين من عباده المتقين وأوليائه المقربين. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.